هذا هذا تبع شو الفرو؟ اصلي. Natural. ها؟ Hep natural. اوكي. صباح النور، صباح الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملاك، كي راكم البنات؟ J'espère que vous allez bien، j'espère راكم bien. راها عندكم 11 البنات. ان شاء الله نكون جيتكم في وقت مليح. كاش فطور، كاش كي راكم البنات؟ وين راكم؟ Bon البنات، بغيت نوضح واحد الامر لواحد المسمومات ولا المغيرات. صباح الفل والياسمين لاحلى اسومه، بصحتك شعرك جيتي طاب، شفتك البارح حبيبتي. عقلي عقلي فاتحة روعه، شحال يسلمك. البنات بغيت نوضح واحد الامر لواحد المسمومه دخلت في les commentaires، غادي كي تقروا les commentaires تعرفوها شكون. روعه البنات، هادو les manteaux original، les fourrures، ال fourrure تاعهم اصليين تاع الارنب تاع يخدموهم هنا البنات. يعني هادو des vrais manteaux. اللي وحده قالت لك ما كانش ال vrai هنايا. انتي يا اختي شحال هذا الابيض حبيبتي؟ هادو جايين غاليين، هادو نخدمهم بلا commande، يعني اللي تبغي تقولي la commande. كيما انا هذا عجبني هبلني شباب بزاف. زهيره وين شفتيني حبيبتي؟ شفتيني عند شوفوا هادو l'original، شوفوا هذا في البيج، شوفوا غير la fourrure تاعه يعطي لك خبر. شوف شوف هذا يقعد لك 20 ans ما يصرى حتى حاجة. فيه ال blanc، فيه البيج، فيه ال noir. الاسعار في الخاص حبيبتي، هادو جايين شوية غاليين. دوك تجي غير الاخرى شوية نلبس لكم، دوك نلبس لكم واحد. معليش معليش، خلينا نلبس لهم واحد باه تشوفوا البنات. هادو في l'original. شكرا، عافية طاسه. شوفوا البنات ال bleu، اللي وحده سقساتني على ال bleu قالت لي اسماء ورينا ال bleu. شوفوا هادو في l'original البنات، هذا بال ماشي fourrure، هذا في كيسموه في la qualité تاع الكاشمير. يا درا ال bleu البنات، يا درا انتي اختي ما في الخاص وليتي تشوفوا في المنام خاص الخاص حبيبتي. والله لا نجاوبكم، لا غالب غير الضغط، بصح insistez. شوفوا البنات insistez اختي، بعثوا لي في الفايبر ولا الواتساب راني نجاوب. اللي جاوبتهم يجاوبوا بلي جاوبتهم، لا غالب des fois ما تكونش وحده ولا زوج، يكونوا 1000 message ولا 2000 message، ما غاديش نقدر نجاوبك في دقيقة. وال message يهود تاعك اللي قت insister تعاودي ديري coucou باش عاود ال message تاعك يطلع. راكي في لا لي شباب، oui حبيبتي شباب. شوفوا la fourrure تاعه، شوفوا كي شابه. شوفوا انا قصت لكم ال bleu، اللي بغات دير طلبية دير. قيسي noir، غادي نقيس لكم ال noir البنات، غادي نقيس لكم le noir. هادو شابين البنات، vrai شابين بصح qualité top de top، حاجة غالية بصح كي تشري manteau ديري حسابك ما تعاوديش تشري واحد اخر. الا بغيتي تبدلي la couleur تشري حاول couleur شابه. شوفوا غادي نقيس لكم le noir. هادو نجيبهم بالطلبيه البنات خاطرش غاليين. شوفوا البنات ال noir، انا هال noir هبلني، انا بروحي غادي ندي حبه ليا حبيبتي. الاسعار في الخاص. خاطرش هنا الكعرارير بزاف، كاين اللي يعرفوا ال qualité، كاين اللي ما يعرفوش، كاين اللي تدخل غير المسمومه. اسماء قولي شحال. حبيبتي قول رسلي لي coucou، ديري capture، خاطر كل موديل والسومه تاعه. دروك انا كي تقولي لي السومه، هذا سومه، الاخر سومه، كل موديل وسومته، نقعد نقول لكم غير هكا. شوفوا البنات، انا هذا هبلني صراحه، هذا هبلني، باغي نديه واحد ليا. شحال يديروا؟ باغي ن commander. حبيبتي اللي بغات ت commander تبعت لي، راني نلبس لكم. ديروا capture لل modèle اللي بغيتوه ونجيب لكم. السلام اختي، حنبوك حنبوك لا تعاونيني. شابين ما شاء الله، شكرا حبيبتي، تحفة. شوفوا البنات، شوفوا جاي طويل مستور، شوف كما راكم تشوفوا يا درا راه يبان البنات. ها شباب شباب البنات، حاجة qualité. شوفوا la qualité. نور الايمان شكرا حبيبتي. شابين oui شابين، حاجة classe. les manteaux، شوفوا ال manteau الوقي، واحد يشري حاجة شابه qualité. شنزيد نقيس لكم البنات، شنزيد نقيس لكم، تقولوا شنزيد نقيس لكم. شنزيد نقيس لكم. شوفوا البنات هذا نقيس لكم هذا. شوفوا هذا كي داير هويا، هذا حطه، هذا حطه. راني قايسه الكبير انا عليا يا هذا تاع خلايع. تهبلي حبيبتي، شكرا حبوباتي شكرا. راني باش سقسيتوني على هادو les manteaux. اسماء صايل ما فهمتش باش شباب. شوفوا هذا كي شباب، انا قصت الكبير، la taille كبيرة، راه فيه les tailles البنات. شوف غير باش تشوفوا البنات، شوفوا هذا كي شباب سيديما. اللي بغات الموديل دير capture البنات. كاين شوفوا البنات هذا، شوفوا البنات هذا ثاني شباب، هذا بصح في الكاشمير، هذا في الكاشمير بصح شباب. شوفوا الكاشمير تاعه كي داير هذا سيليما، تحسي راكي لابسه manteau. اسمع قيسينا الابيض كي داير الابيض، دوك نقيس لكم الابيض. OK شحال ال manteau الاسود حبيبتي؟ بعتي لي في الخاص ونجاوبك. كل واحد وال prix تاعه. هادو جايين شوية غاليين، هادو l'original. حبيبتي راني جايبه des manteaux جايين هكا des carreaux des classiques، بصح هادو مداك غاليين شوية. راني نوريهم لكم، اللي بغات دير طلبية تقول لي ونجيب لها. هادو بالطلبيه خاطرش هادو جايين غاليين، كل وحده والمقدور تاعها. هذا هبال، هذا سينما، انا عورني كي داير ولا تحسي راكي لابسه manteau. شوفوا ال fourrure تاعه، ماشي تصبغي هذاك النو ولا يشم l'humidité يولي يتشنتف. هذا vrai، هذا هبال. ال bleu قستها لكم كي نكمل ال live. شوفيه بديت به هو الاول، ال bleu بديت ال bleu به. قالت لي قيسي لنا ال blanc، ال blanc فيه هذا نقيسها لكم كيما ال noir. كاين دوك نوري لكم ال blanc، كاين شحال من الموديل. كاين هذا كيما انا اللي قصته في ال noir، هو في ال blanc. شوفوا ال blanc تاعه كي داير. هذا السليمة تاع الحيط يا هضره، مانيش باغي نقعد غير نقفل. شوفوا كي شباب يا هضره، يا هضره ال blanc يا هضره. عجبكم؟ ال bleu فيه ال bleu وفيه هذا ال blanc جاي gris blanc. ها voilà ال bleu فيه deux couleurs. هذا ما فيه siyah، لا ما كانش siyah، هذا ما كانش ال noir. هذا كاين هادي وكاين le bleu. وها voilà ال blanc اللي بغات ال blanc كيما اللي لبسته انا في ال noir. راكم تشوفوا شباب. هذا تاع الابيض شباب بزاف يا وكاع شابين. انا اللي راني نلبسها نقول هذا هو. يعني نتوما تقروا كل واحد شي يقرر. دوك نوري لكم مازال كاين les modèles، ماشي قد نلبس كاع les modèles، mais يعني نلبس لكم quelques modèles انا عجبني. كاين داني des vestes coupées، كاين هذا style البنات doudoune. شوفوا doudoune، كاين هذا doudoune، هذا ثاني doudoune شباب. شوف كاين في ال doudoune، كاين هذا style. شوفوا يجي بالجلد اللفعه الاصلي. شوفوا هذا ثاني شباب، هذا ثاني شباب. ما نقدرش نوري لكم كاع les modèles، ما نلبس لكم كاع les modèles، déjà ça y est عييت. نخلو شوية كاين ثاني style هذا. شوفوا le vert تاعه. شوف Ne kadar oldu? Abim bende 130 var. 130 oldu. هادو في les fourrures l'original البنات، و qualité vraie vraie qualité شابه. شوفوا ال vert، هذا ال vert فيه le rose bébé، فيه الباج، فيه ال blanc، فيه le noir. هذا الموديل اللي راني لابساته في ال vert. ال vert راه ثاني راه la mode. Abla bunlar 130. شوفوا البنات هذا ال vert فيه le rose. وين المحل؟ انا هاد الدروك راني في تركيا البنات، راني نوري لكم les modèles اللي بغات دير عليهم طلبية دير باش نجيب لهم. فيه le rose، ها voilà فيه ال rose كما راكم تشوفوا. هذا العام باربي. فيه le beige كما راكم تشوفوا، ها ولا الباج، وفيه ال blanc. هذا جاي شوية طويل، لي صحاب اللي بغوا الطوال حاجة مستورة. شوفوا جاي طويل غاية. فيه ال blanc وفيه le noir، فيه le noir كما راكم تشوفوا. يعني هادو اصليين 100% كما راكم تشوفوا. الباغ ثاني شباب. كما راكم تشوفوا هادو هما normalement كاينين، c'est pour ça يليق كل وحده دير. كاينين بزاف، كاين تاع les couleurs، كاينين بزاف. شوفوا هذا ثاني، هذا ثاني شباب. كاينين. ثاني شوفوا كيفاش دايرة live، كنت دايرة live. المهم البنات اللي بغات دير capture واه راه عندنا الاذان، عندنا الظهر، حنا فايتينكم بساعتين décalage 2 heures. راه 530 الله يبارك، راه طالع علامة. قلت لهم جات وحده، حطيت البارح فوطو، جات وحده ستوت شتات قالت لي ماشي original، original كاع ما يتبعوش تما. فهميهم مريم الله يحفظك، قول لهم كلشي هنا original. صراحة بوتيك ميلان راه تجيب لكم غير l'original. دائما تحوس لكم غير على الحاجة la qualité de qualité. هاي. يعني ما تحبش تجيب لكم حاجة même هي ما تعباش بالحاجة اللي ماهيش qualité ولا اللي تعمرليش عينيا. ولا تقول والله. ولا صح. نطلعوا عند الاخر نشوفوا واش عنده. تشري لكم يعني بالصراحه القطعة تخيرها تخيار وما تملاش عينها ما تديهاش. هم حاسبين هما غير هنا تركيا زعما رخيص وزعما. لا، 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 لا. كاين رخيص حقيقة. كاين على بصح حسب ما la ماشي qualité. جفافه جفافه ما تعمرش العين. Tu sais. عجبني واحد ال fourrure تاعهم راهو original 100%. هاي لا قوليها لهم. هذه la fourrure راها originale، وهذه la fourrure de lapin، الفرو تاع الارنب راه original. هذا الفرو تاع الارنب البنات. وهنا c'est la fourrure originale. هاي لا الفرو تاع الارنب البنات، يعني كي يشم ولا يشم هذاك l'humidité ما يتشنتفش وما يوليش هذاك هكا، كي شغل يقعد هو هو، كي ينشف يولي هو هو. الحر تجيب الحر. شكرا عايشه HMD، ربي يخليكم. شوفوا هذاك سقسيه لي هذاك تاع البارح، حنا نزيدو ناكدو رحنا عنده. شوفوا البنات هذا الفرو تاع الارنب وال fourrure originale البنات، جيبي grande taille. هذا هو مريم، هذا هو تاع البارح. نوري لهم quelques modèles. اعطيني هذاك الجيلي نوريه لهم. ها ولا هذا شحال اخر قال لي ساوم هذا. شوفوا كاين حتى les doudounes. شوفوا انا هذا عجبني صراحة البنات، هبني هذا جيلي البنات في القصير. بصح هادو قلت لكم l'original، يعني كي نجيبهم طلبية طلبيه. شوفوا هذا انا باغية يهبلني جيلي. شوفوا البنات انا يخدموا غير l'original. نزيد انا شوفوا هاد تاع léopard. وين راكي الهام؟ dédicace ليك الهام léopard حبيبتي، وين راكي عمري؟ تقولي نسيتك ما نسيتكش اختي، dédicace ليك. اللي ما يبغيناش يموت يخبش. البارح قالت لي نسيتيني. هذه كيما اللي وريتها لكم. شوفوا البنات هذا الفاندي عجبني. هذا شحال قال لك فاندي؟ شوفوا البنات ولا يجبد لنا هذا نوريه البنات. هذا شباب هذا في الفاندي هبلني. taille 38، كاين 38، كاين 38. سلعه شابه بزاف وما كاش كيفها. انا نشري غير من عندها، اللي حاجة اللي تلبسها ما كاش. انت الصبري والباقي انت والباقي تقليد. شوفوا البنات هذا في الفاندي، هذا ثاني ان شاء الله يكون في المحل ان شاء الله. هذا ثاني معجبني يكون في المحل باذن الله. هذا le vrai cachemire مع ال vraie fourrure. كاين في الكوتشي، كاين الفاندي، في الفاندي في ال fourrure يتبدل، ال fourrure يتبدل في ال noir وهذاك في ال marron، وكاين في ال noir يعني يتبدل، وكاين في الكوتشي في الكراميل، كاين في ال gris. في ال gris. اللي بغات البنات راني نقول لكم اللي بغات دير طلبية دير، يعني نتوما تزيدوا تعاونوني في قالت لك عجبني الجيلي، راهي كيما انا عجبني الجيلي 42. الجيلي سنا راه tendance اصلا في اسطنبول. ايوا راه في واه tendance. هذا من هذا حبيتي تنعتي. جيبي لنا فاندي 48. فاندي غادي يدخل ان شاء الله. واه نعت لهم جاكوار هذا parce que ماشي كيما الاخر. كاين هذا الجاكوار ثاني. هادو les doudounes البنات، les doudounes اللي تبغي انت ناس ملاح راني محتاجاتك من فضلك. ايمان اسينات مرحبا بك عمري، واش راكي محتاجتني؟ تدخلي في الخاص فايبر ولا الواتساب تاعي 0774 21 41 11 ونجاوبك انا بالذات. ومرحبا بك حبيبتي على العين والراس. شوفوا الجيلي انا هبلني، بعد انا غادي ندي حبه ليا، واللي بغات تشوفها تجي تشوفها ما كاش مشكل. انا غادي نجيب حبه ليا. وري لي القصير اللي راه تحت، القصير اللي راه تحت هذا. هادو les capes de fourrure صح بال cuir، هذا كاين بال cuir وكاين هادو بال cuir البنات. شوفوا هذا كي شباب ويجي فيه ال cuir، هادو بال cuir original كما كتشوفوا، حاجة شابه. شوف كي داير يلعب وحده. راني بعثت لك عايشه HMD، مرحبا بك عمري. اللي بغات دير طلبية دير، مادامني هنا باش من بعد ماشي تقولوا لي يا اسماء ما درتيناش ولا، انا راني نوري لكم. ها هذا شباب بزاف. انا pour moi غادي ندي وحده كيما هكا، وغادي ندي واحد هذاك الطويل. ها اختي، علاه ما نقلشوش العميره؟ تحسي راكي لابسه manteau. هذا ولا سقسي لي غير هذا شحال كان اخر ثمن؟ اخر ولا ندير دوبطاني. هذا انا. هاي لا جابتني عني. صادق يعني على كذاش يعني مشتريات. بصح كون نجيب له la photo تاع الاخرين. جيبي. وري له، قولي له. تمام. قول له هذا ال fourrure يجي بال هيك. اريا شنو؟ هاك. تمام. هاي وهذاك تاع فندي ولا شحال حاسب لنا ندو عليك صاي باش نعرف. وهذا مريم هذا كي داير طويل. واه صح البنات، شوفوا انا المهم راني درت لكم دوره خفيفة، ما غاديش نغرف دروك noir وال noir راكم تقولوا لي غير هكذا. نتوما دروك لي راني شغل كي كنت نلبس لكم ولا كنت نوري لكم، ديروا des captures عليهم، d'accord عميراتي. شوفي هذا، شوفوا هذا في الجيلي. مازال غادي نوري لكم موديل، الله يخليك بغيت واحد يكون طويل. كي داير طويل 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 حتى للركبه ما كانش، راهم يديروا طويل حتى ماشي كاع طوال كيما لبست هذاك ال vert maximum في الطول. ما كانش، ما غاديش تلقي طويل كبير طويل بزاف. صاي نهودو وين نهودو؟ منا. شوفوا البنات عندك مريم، شوفوا هذا عندك هذا. ايه الدور تاعها مليحة حلومه، الدور تاعها عجبني. شوفوا هذا البنات، هذا ما تلقوش كاع واحد ailleurs كيفاه بال léopard، dédicace الالهام léopard. عندك هذا هذا تقولي كيما البنات صوالحه vrai. شباب شباب. واش قررتي تدي باش؟ قول له يعطي لك les prix تاعهم في ثلاثة هادو. راني وريت لكم البنات. صباح النور، الله يخليك لي قيسوا الماء. ما فهمتش حبيبتي. كي داير لك حل سلطانة زوجي؟ قلبي الصغير لا يتحمل. علي يوسف دوك نبعث لك. OK سلطانة زوجي ابعتي لي. صاي نهودو حبيبتي، نهودو نروحو عند الاخرى اللي هكا شتيها des vidéos على هذوك ال noir اللي كنا عندهم. ندير دروك حطيتهم قبل البارح. حبيبتي كي راكي توحشتك زوجي سندي، الحمد لله يتوحشك الخير حبيبتي. هذاك اللي رحنا لها هكا هذيك صاي لا غير نشوفو ندير لهم هكا live خفيف كيما اللي شفناهم. نفسهم. من فضلك عاودي الرقم. ايمان انسينات 0774 21 41 11 0724 0774 21 41 11 74 21 41 11. اليوم راها سخونة. لا ايوا يا درا عجبوكم لي. وين المحل؟ المحل تاعي انا وهران دار البيضاء، وندير خدمة التوصيل ل 58 ولاية. بصح دروك راني في اسطنبول، راني نوري لكم les modèles اللي عجبوكم bien sûr، كل وحده و le goût تاعها. C'est pour ça بغيتكم تعاونوني كل وحده وتعطيني le goût تاعها باش نعرف، خاطرش هادو جايين شوية غاليين ونجيبهم بالطلبيه. كيف يعني ليندا شتي قالت لك نجيبهم انا طلبية من غاليين، ما تنجميش تجيبي وتخلي، ça dépend وكل وحده و le goût تاعها. كاين اللي تبغي طويل، كاين اللي تبغي قصير، كاين. Clair. وزيدي كي تشري بالمفرق ماشي كيما تشري بالجمله. Bien sûr. تسمى انا وحده كي تعجبها موديل، نفهمكم هذه النقطة البنات. دروك انا وحده يعجبها موديل والاخرى تعجبها موديل والاخرى تعجبها موديل، انا اقل كمية بالجملة تشري لك au moins série، ça dépend، des fois يكون فيه 6، des fois يكون فيه 5، ça dépend على les tailles، ولا لا مريم؟ des fois يكون 8. دروك انا كي نشري بالجملة نشري série ماشي كيما نشري بالمفرق. C'est pour ça غادي نجيب لك وحده، بصح هو يزيد عليا le prix خاطر ما ديتهاش عليه بالجمله. فهمتوا البنات؟ شوفوا البنات، هادو شابين بزاف، des gilets. شوفوا البنات، هادو des gilets شابين بزاف، les gilets شابين بزاف، هادو des gilets. شوفوا هذا تاني، هذا راني غير نوري لكم à peu près باش نتوما شوفوا. هذاك التني هذا باذن الله يتوفر في المحل، يشرفنا في المحل خاطش عجبني بزاف. هذا يتشرف في المحل عندي. مالك صورينا les capes، ها مالو جايين des capes. شوفوا هذا باذن الله، وهذا ان شاء الله بالك بعد اسبوعين يتوفر في المحل. قلت لهم هادو ثلاثة تاع les modèles، هذا وهذا وهذا، هادو les trois modèles ان شاء الله بعد اسبوعين يكونوا في المحل، اسبوع ولا اسبوعين، ça dépend. هادو هما مريم، شتيهم؟ صح، باش نعرفوا كاع les trois، باش نعرفوا هادو. شوفوا هادو، هذا جاي بال léopard في النمري كما تشوفوا، هذا صاي. وهذا شوف، هذا جاي ماشي كيما هذا، هذا جاي كالقطيفه، زي القطيفه، هذا جاي style هذا. جيبي لي cape نهار السبت نجي نديه. ام جيهان سهير، كي داير cape حبيبتي؟ صوري لي الموديل ونجيب العمري، ما كاش مشكل. نقلب عندي كيما راكم تشوفوا les modèles اللي وريتهم لكم. صاي وين نروح؟ نروح عند هذاك اللي حدا البقاش، شوفوا طريقنا باش نزيد نوريهم باش نعرفوا. قولي لنا ال prix او prix بين واش. شوفوا البنات، كل وحده وسومتها. دروك انا غادي كي نقعد نهضر غادي كاين هذوك الكعرارات في ال live يخرجوا. انا دروك اللي كل وحده وطاق جيبها، كون فاهمين. انا ما غاديش كل وحده ومقدورها. كاين manteau يوصل حتى، قولي لهم مريم الحال، كاين يوصل حتى 10، 12، 8. كتسمعي حساب كاين اسعار تاع les manteaux l'original يا البنات راهم غاليين هنا في بلادهم غاليين. هي راهي هنا الاخت مريم، راهي هنا الشحن تعرف، مقيمة هنا في تركيا وتعرف. الشحن راه غالي، يعني ماشي غير القطعة اللي راها غاليه، مصاريف الشحن راه غالي. وزيدي يعني انت يا حبوكي تجي تتعبي تصوري كي شغل هما هادو ما عندهم rien du tout زعما normal. لا لا كاع النهار وانت واقفة رجليك، لا فطور لا ماكله. عام سنة في تركيا كلشي زاد، كلشي زاد، المترو زاد، الترام زاد، crise mondiale قاست العالم كامل، وهنايا بزاف الزيادة عندهم. يعني نعطيكم ابسط مثال، القطعة تاع مترو ولات 15 ليرة، يعني شي بزاف. لا غير باش تركبي من الاري الاري تركبي ب 15 ليرة. يعني على هذه يا البنات بالنسبة صح اسمع عندك الحق، فري غالي سيري وتعب وشحن وربي يعينك. صح هاي هما ما يعرفوش وما يحسبوا الترك، راكي تجيبي السلعة باطل. كي تقولي لهم بدعية 1 مليون 700 ولا 1 مليون 800 ولا، حنا رانا نجيبوا la qualité. انا راني كي هنا ندور شوفوا surtout وين بلاصة هذه لالالي معروفة بالغلا ب la qualité الشابة. انا مانيش نروح للبلايص يبيعوا deuxième troisième choix، يبيعوا prix la qualité كاين، بصح tissu كي تدخليه تغسلي غسله صايروح ولا الحجر يطيح، ولا الحجر يطيحوا. انا يا des fois غير جيت شوف فرق ما بين غير هذه في شهرين جيت لهنا كلشي زاد، كلشي كي اللي نهضر معاه يقول لك كلشي، احنا عايشين هنا كلشي زاد. حنا بعد الشر حنا نوليو نشكيو الشكوى اللي غير الله ندلنا. لا حنا رانا صح. نعطوهم وجهه نظر تاع تركيا، خاطر كاين اللي ما يعرفوش، كاين اللي ما يحسن عاونهم الله كل واحد. يحسن العون، صح، الله يحسن العون. كل شيء راه غالي. ناس تسهى وتسخف، mais الله غالب، كاينه حاجة فوق القدره. les prix لهنا والله الصراحة راهم بزاف زادوا. ما يشوفوش هما الشعب الحدوره العقابي اللي نطلعوا لهم. شوفوا هاي، شوفوا هذه رانا حدوره، imaginez تعاودي تطلعي لها. شوف ماني نشوف، شوفوا الحدوره البنات، شوفوا حدوره تعاودي تطلعي لها. شوفي غير بشوية يليق باش ولا مع هوتي بالخور راكي فوف. كلشي غالي البنات، لا غالي، بصح اللي راه يحوس على la qualité هذه هي، اللي يبغي ال qualité يلبس، وكل واحد ثاني على طاقة جيبو. انا مانيش نقول لكم الاخرين ماشي لبسه وكل شيء، mais الواحد كل واحد وكي يتعود شي يلبس. راه السيد هو اللي راه مغطلنا. نشوفكم البنات، ديري دوره les grandes tailles فيها اسعار مليحة. وين حبيبتي؟ شوفوا هنا لا لا لي اسعار نار، يكذب عليكم الكاذب اللي يقول لكم ترك زادت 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 بالقوة. اللي عنده يشري واللي ما عندوش يتفرج ويسكت. ابي سر وسعادتي، ايوا ما يدخلش زعما نحرم نلعب ولا نحرم، خاش كاع نعرفوا روحنا بلي بطاطا كبيرة. يشوفوا وحده حطت يبداو يدخلوا في les commentaires ويبداو يهضروا منا ومنا. بعد رواحي شوفي، بعد كي تجي وتهضري وتشوفي تجي عليك. كونغوران قال لك فيها اسعار مليحة. كونغوران فهميها. كونغوران شوفي نقول لكم حاجة البنات باش ما تغلطوش، كونغوران فيها الاسعار رخيصة، mais سمحوا لي القماش حاشاكم والعفو منكم الزبالة حاشاكم. القماش تاعها، القماشات اللي استعملوهم والله العظيم انا نمس بيدي غير نيلون. انا des fois نرسلها، هاي ترسل لي les modèles مثلا، des fois تعجبها حاجة انا نقولها روحي شوفي لي. انا كي تقول لي هي باللي نعرفها، خاطر ندي على رايها. انا بروحي كي نكون في وارن وهي هنا مقيمة هنا، نرسلها نقول لها روحي شوفي لي هذيك البلاصة ولا هذاك ال magasin، ولا كي تعيط لي وتقولي نقول لها c'est bon تحي لها، باش نعرف باللي غير تنقي لكم غير في الموديلات يعني اللي ما شاء الله اللي la qualité دائما يا البنات تربط مع السعر. ما كاش حاجة سمينه ورخيصه وبنينه، كاينه حاجة بنينه وسمينه وبسومتها. حنا في بلادنا كاينه حاجة ماشي مليحة صدقوني بالله، والله كاينين des qualités غير تنسوهم. انا ما نرضى لكمش تلبسوهم يعني بعد الشر، يتعافوا يتغسلوا يروحوا، تمسيه تلقايه نيلون اكثر ما فيه مثلا coton. اي هذا هو صاري. كل وحده ولا لحمها ولا. شوفوا في تركيا كاين كل هبوبه ودبوبه، بصح كي تحبي حاجة qualité بصواردها. voilà الملخص تاع الهضرة. ايوا هما يحسبونا زعما كي مليون ولا زوج كي تديها لعمرك، ما يعرفوش باللي فيها شحن فيها. السلام عليكم. ايا ورينا les modèles، تشوفوا نوري لهم هذا les modèles. ها شابين هادو مريم، هذا عجبني. شوفوا البنات غادي نوري لكم des gilets اللي طلبتوني عليهم. شوفوا هادو كي شابين. مريم تعاونيني اختي. شوفوا شدي لي غير هكا، هذا شباب، هذا السيليمه تاع الحيط البنات. شوف سيليمه، شوف كي داير سيليمه تاع الحيط. شوفوا البنات، شوفوا كي شباب. يا درا هذا ال gilet، يا درا ربي يحفظك ويسعدك ويوفقك. ام محمد طه، شكرا عمري، ربي يخليك على هذا ال commentaire الرائع. شوفوا هذا شباب. غادي نمسح لكم la cam يا درا، نمسح غبرة. شوفوا ضروري راهي تبان. شوفوا يا درا، شوفوا ال qualité، شوفوا الدونتيل. شباب مريم عجبني شباب هايل صراحة. شوفوا التفاصيل تاعه شابين. شوفوا هذا ثاني عجبني، هذا راه كاين في ال sans manches، كاين يشبه له في ال manches. هذا كاين gilet وكاين avec manches، avec بصح design يتبدل نفس ال style. ها يعني غير la fourrure تتبدل، كاين تجي على طول وكاين اللي تجي على عرض كما راكم تشوفوا. كاين تجي كيما هكا. شوف هذا ثاني سيليمه تاع الحيط. فهمت كي هذا بصح خدمنا هادو شابين. شوفوا البنات، شوفوا شابين هادو. جديد جديد موديل. شوفي هذا ثاني جديد جي c'est espagnol. شوفوا كي شباب. كاين بال manches، هاولي ارجعي هكا. شوفوا هذا. يا سلام سلم. يا سلام سلم. ما شاء الله تبارك الرحمن. شكرا. شكرا جزيلا. كاين الاخر sans. انتم من الجزائر؟ من الجزائر. اهلا. 1 2 3. انا من المدينة. 1 2 3 viva l'Algérie. viva l'Algérie. عطيني نشوف هذاك، عطيني نشوف هذاك. هذا ثاني. الجزائر دابار. ايه جزائر. 1 2 3 viva l'Algérie. Evet. Evet çok güzel. Evet. تشكرا. Çok güzel. شوفوا البنات هذا، هادو les modèles جدد، يعني nouvelle، حاجة nouveau. لا هذاك لا، هادو عجبوني، عجبني هذا. كاين هادو des capes البنات يلتبسوا مع البلايز ولا. راكم تشوفوا البنات هنا كلشي يقشحوه، يديروا لك capture كاع وين راكي. اوزل العرايس. العرايس كما قال لك راه يعرف العرايس. شباب شباب. هذا شوفوا البنات، هذا بالدونتيل، هذا قصير عرايسات. صباح الخير، كي صبحتي ما شاء الله تبارك الله. هانا هانا شكرا البنات. انا دروك والله ما على بالي الاسعار، دروك نتوما تبعتوا لي الموديل، خاطرش ما نقدرش نقعد نقول له هذا نهبله. ها قولوا لي نتوما الموديل اللي عجبكم ونجيبوه ونقولوا له ونعرفوه دروك، ونقول لكم الاسعار في الخاص. دروك انا راني ها دخلت معاكم وقت دخلتوا معايا، زعما ماشي اللي دخلت قبلكم ولا وشفت الاسعار ولا. donc راني عادة ما هضرتش معاه، راني عادة نوري لكم في les modèles ومن بعد نتفاهموا على الاسعار. شوفوا هذا، شوفوا هذا، هادو ما يديمونداوش كاع، هادو les gilets يقعدوا هما تلبسيهم يعني. المهم البنات نخليكم دوك نعاود لكم عن قريب مع live اخر. ترقبوا ال live تاعي. bye bye.